السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. البنات ما تنسونيش من les likes ديالكم. الى عجبكم الفيديو خليو لي like واشتركوا، اللي ما مشتركاش تشترك معنا. والبنات حتى اللي ما كيوصلهاش الجديد تلغي الاشتراك وتعاود تشترك وتضغط على الجرس باش يبقى يوصلها الجديد. البنات كثروا من les likes. المهم البنات نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله في احسن الاحوال. والوصفات اللي كنزل لكم انكم تجربوها، راه الوصفات اللي كنزل لكم البنات راه وصفات اللي هما مجربين، وصفات اللي هما كيعطيو نتيجة، وصفات اللي انا تقريبا كنخدم بهم للناس. هاد الوصفات البنات راه خطيرين وزوينين ومجربين، غير جربوهم. المهم السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. البنات اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي زوينة البنات ونتمنىها تعجبكم، وصفه اللي غادي انا مأكده انها غتعجبكم البنات.